السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو ان شاء الله غيكون خاص بالمادة ديال لا ميكرو ايكونومي الخاصة بالطلبة ديال ايكونومي جيستيون سيمستر 2. في هاد لا بروميير سيونس ان شاء الله غادي نشوفو غنهضر لكم على لي مارشي. بالنسبة لو مارشي يعني شنو هو لو مارشي؟ Le marché désigne le lieu concret, physique ou abstrait, théorique où se rencontrent les agents économiques pour effectuer des opérations d'échange ou de transactions économiques. إذن شنو هو لو مارشي؟ لو مارشي لو lieu concret physique يعني واحد المكان اللي هو ملموس يعني كاين في الواقع. و ابستري تيوريك يعني يقدر يكون يعني نظري مثلا بحال مثلا الاسواق في الانترنت مثلا. و سو رونكونتر لي زاجون ايكونوميك يعني يتجمعوا فيه لي زاجون ايكونوميك الفاعلين الاقتصاديين بور effectuer des opérations d'échange ou de transactions économiques يعني تيقوموا بمجموعه من العمليات ديال ليشونج او بيان لي ترانزاكسيون ايكونوميك يعني التبادلات الاقتصاديه. يعني بالنسبة للنقطة الثانية les intentions de ces agents économiques sont identifiées grâce à leur fonction de demande et d'offre. يعني بالنسبة للفكرة ديال هاد النقطة هادي يعني les intentions قال لك يعني النية ديال هاد les agents économiques ياك اولا الهدف ديالهم اولا les objectifs ديالهم هو identifié grâce à leur fonction de demande كتحدد انطلاقا من العرض ديالهم ومن الطلب. اذا نشوفوا اول مارشي اول تيب دو مارشي اللي عندنا. يعني راه ديجا في واحد الفيديو قلت لكم يعني شنو غيكون في هذا لو كور ديال لا ميكرو ايكونومي والدروس اللي غادي يكونوا فيها و لي تيب دو مارشي. نبداو بلو مارشي دو سي بي بي دو كونكورونس بيور اي بارفيت. شنو هو هاد لو مارشي هذا؟ هاد لو مارشي نعطيكم واحد الفكره عليه قبل ما نشرحوا لي كونديسيون ديالو. هو واحد لو مارشي يعني اللي فيه بزاف ديال لي زاشتور و بزاف ديال لي فوندور. يعني وشنو هي لو سي بي بي؟ يعني فيه واحد المنافسه اللي هي قويه يعني غادي يكونوا عندنا بزاف ديال الشركات. Donc, les conditions de la CPP. Marché en CPP respecte les hypothèses suivantes. هاد المارشي هذا اللي عندنا فيه بزاف ديال لي زوفرور وبزاف ديال لي دوموندور تيريسبكت لينا لي زيبوتيز سويفونت يعني تيكونوا فيه هاد النظريات اولا هاد الفرضيات تاليين يعني خصهم يتحققوا لداخل ديال هاد لو مارشي. اول سميتو هي لاتوميسيتي. يعني شنو هي لاتوميسيتي؟ بحال اللي قلتي واحد التكافؤ ولا واحد ليغاليتي. ان غروند نومبر d'acheteurs et de vendeurs tous de petite taille par rapport à la taille du marché. يعني تيكونوا فيه ان غروند نومبر d'acheteurs et de vendeurs يعني بزاف ديال البياعة والشرايك بالدارجة. tous de petite taille par rapport à la taille du marché. يعني هاد لي زونتربريز ولا هاد لي زاشتور ولا هاد لي فوندور يعني لا تاي ديالهم غادي تكون صغار من لا تاي ديال لو مارشي. حيت بزاف فيه بزاف ديال الشركات قلنا في هاد لو مارشي ديال لو سي بي بي. aucun vendeur ni acheteur ne peut influencer le prix de vente par une action individuelle. يعني حتى واحد ما تيأثرش ياك بصيغه فرديه في لو بري ديال لو مارشي. يعني كيكون واحد الثمن فيكس ديال لو مارشي. بالنسبه للنقطه الثانيه لوموجينيتي يعني ولا تجانس. لو برودوي فوندي est homogène non différencié
يعني هي التجانس، يعني دوك البرودوي اللي تيكونوا اللي تيتباعوا في هاد لي مارشي تيكونوا متجانسين، يعني تيكونوا متقاربين بزاف. نون ديفيرونسي ما مختلفينش. Les biens offerts par l'ensemble des firmes en présence sont de parfaits substituts. L'acheteur est indifférent quant au choix de vendeur. يعني هادوك لي زوفر لي بيان اوفر، هاد المنافع يعني، ولا هادوك لي بيان اللي كيتعرضوا في هاد كيعرضوهم هاد لي فيرم ياك، ما تيكونوا سوبستيتي لاشتور اي انديفيرون كون او شوا دو فوندور، يعني تيكونوا قراب لداكشي اللي كيطلب هذاك اللي باغي يشري. هذه هي الفكره اللي الخاصه بهاد. نشوفوا الكونديسيون دو لا سي بي بي. كاين عندنا اوسي absence de barrière à l'entrée et à la sortie، يعني ما كاينش واحد الحاجز اللي بغا مثلا الشركه بغات تدخل والشركه بغات تخرج، فهمتي؟ ما كاينش واحد الحاجز اللي كيمنعها انها ما تدخل. De nouvelles firmes peuvent entrer sur le marché s'ils identifiant la possibilité de réaliser du profit économique. Ils peuvent également en sortir si ils enregistrent des pertes économiques. مثلا واحد الشركه دخلات وكتربح، يعني من حقها تبقى. واحد الشركه مثلا كتشوف راسها خاسره، من حقها تخرج. يعني هذه هي هاد النقطه هذه مهمه. aussi كاينه لا fluidité mobility complète de tous les facteurs de production. هاد لا fluidité شنو كتعني؟ لا fluidité تتعني يعني واحد السيوله، يعني موبيليتي كومبليت دو تو لي فاكتور دو برودكسيون. شنو هما لي فاكتور دو برودكسيون؟ لي فاكتور دو برودكسيون يعني كنقصدو بهم لو فاكتور كابيتال و لو فاكتور ترافاي. يعني كاين لو فاكتور كابيتال و لو فاكتور ترافاي كاينين موجودين بالنسبه لهاد لو مارشي هذا. لا ترونسبارونس اولا يعني بحال قلتي نوع من التكافؤ ولا من النزاهه ولا الشفافيه، يعني information complète et parfaite. Les consommateurs connaissant les caractéristiques et les prix de tous les produits sur le marché. يعني كاع هادوك اللي باغي يشري شي حاجه يعني تيكون عارف شنو باغي يشري، وكيكون عارف الثمن ديال لو مارشي. يعني هذه هي لا ترونسبارونس. يعني باش ما نطولش عليكم بالنسبه لهذا الفيديو، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.